المغرب ملوك الكرة من الاخر يا جماعة، المغرب ملوك الكرة يا جماعة. هدفين بوشكاش ب5 ايام، نهائي كأس العرب وافتتاحية كأس افريقيا. طلع قدامك نهائي كأس العرب بوشكاش لحاله، وهيدا افتتاح كأس افريقيا بوشكاش لحاله. يا جماعة شو هاللعيبة اللي عندهم، ما شاء الله. عم قول ما شاء الله بخرولهم يا اخي، شو هيدا؟ هلا بافتتاح 16 هجمة، ضغط فوق 80%. يا جماعة ما بيتهدوا ما شاء الله. اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. منتخب مغربي يا جماعة أفضل منتخب عربي عبر التاريخ. لا تناقشني، لا تناقشني. هيدا المنتخب من أول ما وصل على نص نهائي كأس العالم أصبح منتخب مرعب. خلص الجيل اللي طلع بالمنتخب المغربي لا ممكن مقارنته بجيل آخر. منتخب ثالث أخذ بطولة كأس عالم، منتخب أول نص نهائي كأس عالم، راحوا نهائي الأولمبياد، أخذوا كأس عالم شباب. شو بدك أكتر من هيك يا أخي؟ شو بدك أكتر من هيك يا أخي؟ هيدي البطولة بترشح المغرب، بالمغرب، بأرض المغرب. في عندك كمان منتخبات قوية كتير، في عندك كمان الجزائر، تونس، عندك كمان أيضا هن الجزائر وتونس هن المنافسين الأول للمغرب. بس المغرب يا جماعة شو هاد؟ والله يا جماعة عم تابع شيء أكتر من مرعب، منه ولا كأنه. خلاص يا جماعة نيال أهل المغرب بالمغرب ما شاء الله، مرتين وثالثة ما شاء الله ما شاء الله، بوشكاشان بأسبوع واحد. هيدي التاريخ منه صغيرة.